تبا لهم، إنهم حمقى. قدمت لهم مشروعا ناجحا لكنهم يحبون عروشهم وبطونهم. ماذا أفعل؟ أنا متأكد أنهم لن يتحركوا لاستعادة القدس. لم يبق أمامي إلا ملك إسبانيا، أرجو أن أنجح في إقناعه. مولاي، مولاتي، تعلمون أن الأرض كروية، فإذا قمنا بالإبحار غربا سنسبق البرتغاليين ونصل إلى آسيا من جهة الشرق بسهولة، وحينها لن نمر بأراضي العثمانيين ولا بحارهم، وهكذا ننشر المسيحية في تلك البلاد ونملأ خزينتكم بالذهب والحبوب والتوابل، وسنجهز جيشا لحملة صليبية جديدة نستعيد بها الأراضي المقدسة من أيدي المسلمين. رائع، أنت تفكر خارج الصندوق يا كريستوفر. تلميذك يا مولاي. اسمع، أمرك مولاي. سأعطيك 3 سفن لتبحر بها، وأنتظر عودتك بفارغ الصبر. أمرك مولاي. عام 1492 انطلقت رحلة الإيطالي كريستوفر كولومبوس البحرية للوصول إلى آسيا، لاعتقاده أن كروية الأرض ستساعدهم بالوصول إلى الشرق بدون الحاجة للمرور بأراضي العثمانيين أو الالتفاف حول إفريقيا. كانت البداية من سواحل إسبانيا الغربية ب3 سفن صغيرة لا تحمل الكثير من الطعام والرجال، إلا أنها بعد شهرين من الإبحار وصلت إلى جزر البهاماس والأنتيل وكوبا، أو ما يعرف بأمريكا الوسطى الآن. اعتقد كولومبوس أنه وصل إلى الهند، فأطلق على تلك المناطق اسم الهند الغربية، وعلى الفور بدأ رحلته في البحث عن الثروات التي تملأ جيبه وتخدم مشروعه بتشكيل جيش لانتزاع القدس من أيدي المسلمين. هل كان كولومبوس مكتشفا حقا، أم أنه أدخل العالم الجديد في ظلمات الاحتلال والتشريد؟ كيف يقال إن كولومبوس أول من اكتشف القارة الأمريكية وفيها أكثر من 100 مليون إنسان ولديهم حضارات تمتد لآلاف السنين، وكأن الأوروبيين هم مركز التاريخ والجغرافيا في هذا العالم؟ كيف؟ وقع كريستوفر مع فرديناند اتفاقا ملكيا يقضي بمنحه رتبة أمير البحار والمحيطات في دولته، إلى جانب 10% من الذهب والبضائع التي سيحضرها معه في حال اكتشاف مناطق جديدة. وهكذا بدأ رحلاته الاستكشافية. حين دخل كولومبوس وجنوده إلى الأراضي الجديدة استقبله السكان الأصليون بالترحيب والهدايا، فكانوا يقدمون لهم الذهب والماس والحيوانات الغريبة، اعتقادا منهم بأن هؤلاء الغرباء أناس مسالمون وطيبون. لم يتعامل كريستوفر وجنوده مع السكان بالطريقة ذاتها، بل فرض على كل فتى بالغ منهم جمع كمية معينة من الذهب شهرية، وإن لم يفعل فيعاقب بقطع يديه وتعليقها في عنقه حتى الموت. بلغ جشع جنود كولومبوس أنهم كانوا ينبشون قبور الموتى لاستخراج الذهب والمجوهرات المدفونة معهم، وكانوا يستعبدون السكان ويذلونهم في العمل. وحين بدأت رحلة المقاومة أخضعهم الجنود بقوة السلاح والمذابح الجماعية، فانخفض عدد السكان 95% في غضون 50 سنة. لجأ كثير من السكان المقهورين إلى الانتحار الفردي أو الجماعي بتناول الأعشاب السامة أو القفز من أعالي الجبال، حتى بلغت أعداد المنتحرين أكثر من 50,000 إنسان. كتب كريستوفر للملك عن اكتشافاته وأرسل له صناديق مليئة بالذهب، فدعمه الملك ب17 سفينة أخرى. وحين قلت كميات الذهب المنهوبة بدأ كولومبوس باختطاف السكان وإرسالهم إلى إسبانيا لبيعهم في أسواق الرقيق. كان كولومبوس أول أوروبي يستغل الوصول لأمريكا لصالح الاحتلال الأوروبي، لكن الكثير من بحارة الفايكنج وصلوا إلى سواحل كندا قبله ب500 عام. ووصلت رحلات كثيرة للمسلمين في عهد الأمويين في الأندلس وعهد إمبراطورية مالي الإسلامية، كما تؤكد المصادر التاريخية والمكتشفات من النقود الذهبية. ويكفي أن نرى الخريطة التي رسمها البحار العثماني الريس بيري قبل رحلة كولومبوس ب30 سنة لنصدق ذلك. لم تكن هذه سوى البداية، فالاحتلال الأوروبي أباد سكان القارة الجديدة، ثم نقل الملايين من سكان أفريقيا للعمل فيها واستعبادهم هناك.
وها هو الرئيس الأمريكي جو بايدن بعد 5 قرون من الاحتفاء بالبطل كولومبوس يعتذر في يوم كولومبوس الوطني ويقول إن وصوله لسواحل الأمريكيتين أدى إلى موجة من الدمار للسكان الأصليين. ولكن ما نفع الاعتذار بعد الإبادة يا ترى؟ وهل يستطيعون التبرؤ من كوارث أجدادهم؟